السلام عليكم، الاسم ديالي فاتن بربوشه، عندي master spécialisé في هندسة العمل الاجتماعي. والهدف ديالنا هاد السنة اننا نترشحوا للانتخابات. لماذا؟ اولا وقبل كل شيء لاننا كنمثلوا الشباب نتاع هذه المنطقة وشباب وجده على الخصوص، وكنمثلوا النساء نتاع هذه المنطقة في نفس الوقت. اذا انا اولا كنبغي نهضر على المشكل الاول اللي كنا كنهضروا عليه وكلنا باغيين باش نحققوا فيه اشياء ايجابيه، وهو التعليم. لانه كما كنعرفوا اي دولة ما يمكن لا تقدم الا كان عندها التعليم مزيان، وهذا المشكل ديما عندنا حنايا ومازال ما لقينالوش الحل. donc حنايا كشباب هاد السنة قررنا اننا نترشحوا باش نساهموا في هاد التنمية ديال الجهة الشرقية. اولا التنمية تاع الجهة الشرقية تبدا من غادي نهتموا اولا les jeunes، الشباب اللي كيقراو في les lycées، لانه من تما كتبدا التوعية وكنبداو حنايا نحسوهم بالحب ديال الوطن ديالهم، بالحب ديال المدينة ديالهم، بالحب التنمية ديالها. لانه une fois كتدخل مع les jeunes في واحد النقاش مفتوح وكتخلي لهم الفرصة انهم يعبروا على الاراء ديالهم، بحال الا tu les as impliqués، قلت لهم اجيو تساهموا معنا في التنمية تاع المدينة ديالكم، اجيو تساهموا في التنمية تاع الجهة ديالكم. donc ensuite خصنا نهتموا حتى ب les universitaires، الطلبة في الجامعات، لانه كما كنعرفوا كلنا عندنا مطالب autant que شباب، autant que طلبه اللي كنا طلبه، وديما كان عندنا افاق وكنا باغيين نقدموا هذاك التعليم العالي. donc ملي كنهضروا على التعليم العالي كنهضروا على aussi على البحث العلمي، لانه البحث العلمي ضروري ضروري ومهم باش المدينة ديالنا تزيد القدام. وكما كنعرفوا انه ما كتكونش ميزانية كبيرة كتعطى لهذا البحث العلمي. وانا كمسيره ديال مدرسه المهندسين الخاصة بمدينة وجده كنشوف هذا le problème عند الطلبة، كي عندهم افاق كيبغيو يكملوا les doctorats ديالهم mais ما كيلقاوش les labos. الدور ديالنا اننا نديروا شراكات مع جامعات اخرى au niveau international، يعني ماشي غير au niveau national، باش نساهموا في التنمية تاع هذا البحث العلمي. لحقاش الا ما ساهمناش فيه حنايا، حيت حنا اللي فاتت علينا وحنا اللي عارفين شنو كاين، donc du coup حنايا on est prêt، on est partant باش نخدموا في هذا le sens.